تخيل إنك تفتح اللابتوب، تضغط شوية أزرار، وبعد 10 دقايق تلاقي قدامك موقع ووردبريس كامل شغال، تصميم احترافي ومحتواه جاهز ومن غير ما تكتب سطر كود واحد. ده مش خيال علمي، ده الواقع الجديد مع فورة الذكاء الاصطناعي. في 2026 الناس ما بقتش بتسأل إزاي أعمل موقع، السؤال بقى إزاي أخلي ال AI يعمل الموقع بدالي. في الفيديو ده هنتكلم عن الذكاء الاصطناعي ووردبريس وليه ده ترند رقم واحد، وازاي تقدر تستغله صح علشان تبني موقع بيزنس أو حتى مصدر دخل قوي. ثورة الذكاء الاصطناعي في عالم ووردبريس. ووردبريس كان دايما منصة قوية، لكن مع دخول الذكاء الاصطناعي الموضوع اختلف تماما. دلوقتي ال AI بقى شريكك مش مجرد أداة. تقدر تولد تصميم كامل، تختار ألوان، خطوط وهيكل الموقع بناء على فكرة بسيطة منك. الإضافات الذكية بتفهم نوع البيزنس، جمهورك المستهدف، وبتقترح صفحات جاهزة. ده معناه إن الوقت اللي كنت بتضيعه في التجربة والخطأ اتقلص بنسبة كبيرة. كمان الذكاء الاصطناعي بيساعدك تحسن تجربة المستخدم، لأنه بيحلل سلوك الزوار ويعدل المحتوى والتصميم تلقائياً. النتيجة موقع أذكى، أسرع وأكثر تأثيراً. ازاي تبني موقع ووردبريس كامل بالذكاء الاصطناعي في 10 دقايق؟ الخطوة الأولى إنك تختار استضافة بتدعم ووردبريس و AI Tools. بعد كده بتدخل على معالج البناء الذكي وتكتب وصف بسيط، نوع الموقع، الهدف منه والجمهور. الذكاء الاصطناعي هنا بيبني الصفحات الأساسية الرئيسية، من نحن، الخدمات والتواصل. بعدها يقترح عليك تصميمات جاهزة متوافقة مع الموبايل. في خلال دقايق تلاقي موقعك واقف على رجليه. الجميل إنك تقدر تعدل أي حاجة بسهولة، وال AI يقترح تحسينات تلقائية. ده حل مثالي لرواد الأعمال، صناع المحتوى، وحتى الفريلانسرز اللي عايزين يسلموا مشاريع بسرعة وجودة عالية. أفضل 5 إضافات AI هتغير طريقة عملك على ووردبريس في 2026. في 2026 إضافات الذكاء الاصطناعي بقت أساسية. في إضافات بتكتب المحتوى، تراجع السيو وتحلل المنافسين. إضافات تانية بتنشئ صور تلقائياً وتحسن سرعة الموقع. في كمان إضافات بتعمل تشات بوت ذكي يرد على الزوار 24/7. الأهم إن الإضافات دي بتتكامل مع بعض، فبتخلق نظام ذكي متكامل. لما تستخدم الأدوات الصح بتقلل التكاليف وتزود الإنتاجية، وبتطلع بنتيجة احترافية تنافس مواقع كبيرة بإمكانيات ضخمة. وداعاً لكتابة المحتوى، ربط تشات جي بي تي بموقعك للنشر التلقائي. واحدة من أقوى التحولات هي ربط تشات جي بي تي مباشرة بووردبريس. تخيل إنك تحط خطة محتوى والاي اي ينفذها لوحده، يكتب المقال، ينسقه، يحسن السيو وينشره في الوقت المناسب. ده معناه استمرارية في النشر من غير مجهود يومي. كمان تقدر تخصص النبرة والأسلوب حسب جمهورك. الربط ده مفيد جدا للمدونات والمتاجر ومواقع الأخبار، لكن المهم إنك تراجع المحتوى دوريا علشان تحافظ على المصداقية. مستقبل ووردبريس مع الذكاء الاصطناعي وفرص الربح. المستقبل واضح، اللي هيتقن استخدام الذكاء الاصطناعي على ووردبريس هيكسب. فرص الربح كبيرة: إنشاء مواقع للعملاء، بيع قوالب ذكية، إدارة محتوى، أو حتى بناء مواقع نيش مربحة. الذكاء الاصطناعي مش هيستبدلك، لكنه هيضاعف قدراتك. اللي يبدأ دلوقتي هيسبق السوق بخطوات. السر إنك تتعلم الأدوات، تفهمها وتستخدمها بذكاء. ثورة الذكاء الاصطناعي غيرت قواعد اللعبة في ووردبريس، من بناء المواقع لكتابة المحتوى للسيو والربح. كل حاجة بقت أسرع وأذكى. السؤال دلوقتي، هل هتكون مجرد متفرج ولا هتستغل الثورة دي وتبدأ تبني مستقبلك الرقمي من النهاردة؟ القرار في إيدك.